عليكم ومرحبا بكم اليوم في واحد الاوفر جديد، عرض جديد. اليوم كنتواجدوا في سونتر فيل الحمريه كيف ديما حدا الهارمونيكا، كافي الهارمونيكا. هاد لا ريزيدونس هادي ريزيدونس جديده، عندنا لابارتمون فيها 117 متر. حنا دابا غادي ندخلوا ليها باش غادي نفيزيتوها ان شاء الله. ديما ما تنساوش كيف ما ديما ديروا لنا لايك لا فيديو وبارطاجيوها مع لا فامي ديالكم، وديما شجعونا بشي كومونتير زوينين ان شاء الله. كيف ما قلت لكم لابارتمون فيها 117 متر، جايه في لو ديرني ايطاج، واحد الروتري، واحد التراس، داكشي ما شاء الله. دابا تشوفوا معايا في الفيديو داكشي زويون، اخر طبقه يعني مشمشه، فيها واحد التراس كبير. دابا غادي ندخلوا معايا دابا لابارتمون باش غادي تشوفوها، وتابعوا معايا الفيديو حتى الاخر. معكم لاجونس ايموبيليير ادريسي، ومرحبا بكم في هذا العرض الجديد. هذه هي المدخل الرئيسي ديال لابارتمون ديال الشقه، لونطري برينسيبال. كيف ما كنشوفوا على لونطري كاينه اغوش الصالون، كما كتشوفوا معايا الصالون. عندها واحد لافيو على التراس، عندها كتطلع على التراس، كما كتشوفوا معايا لا تراس. وهذا هو الصالون، هو هذا كما كتشوفوا معايا كرون صالون فيه 1 2 3 ديال الفراش كبار كما كتشوفوا معايا. دابا غادي ندخلوا معكم لداخل، شوفوا معايا. دابا هنايا كاينه سويت بارونتال كما كتشوفوا معايا. هنايا واحد الشومبر كوشي، معاهم لي بلاكار، وكاينه واحد لا تيراس زويونه، داكشي رفيع، غون تيراس. واحد لا تيراس كيف ما كتشوفوا معايا، فوالا تيراس كبير، عندها واحد لافيو بانوراميك، قريبه سوبر مارشي ديال مرجان. ابارتمون زويونه، داكشي رفيع. وكاين واحد ليسباس هنايا داروه بحال دي باغا، داروا فيه الشوفو و لا ماشينه لافي. كيف ما كتشوفوا معايا لا ماشينه لافي. دابا غادي ندخلوا نشوفوا لا كويزين، خليكم معايا. هذا صال دو بان، كيف ما كتشوفوا معايا صال دو بان. فوالا السانيتير، كيف ما كتشوفوا معايا السانيتير داكشي ديال ليطالي، شي زويون تبارك الله كما كتشوفوا معايا. فوالا السانيتير. هذا بالنسبه للصال دو بان. وبالنسبه لي شومبر اللي كاينين لداخل، كاين هنايا واحد كويزين اونكاستري، كيف ما كتشوفوا معايا. حاجه زوينه مشمشه، ابارتمون مشمشه. وعندها هاد الواجهه واحده اخرى على لاكور، كتطل على لاكور. بالنسبه للكويزين، هاد الجهه هذه هي الوجهه الوحيده اللي كتطل. الا لاحظتوا ان البلاصه فين غادي تخدم مولات الدار ولا الناس اللي غيخدموا في لاكويزين ما فيهاش لا فيزافي. اي واحد غيخدم هنايا اليز تبارك الله. ودابا غادي ندخلوا نشوفوا لي شومبر. كاينه بروميير شومبر هي هادي، فوالا هادي بروميير شومبر، عندها الشرجم ديالها. و دوزيام شومبر حتى هي، دوزيام شومبر فيها لي بلاكار كما كتشوفوا معايا، لي بلاكار كما كتشوفوا معايا. وعندها كذلك اطلاله على لاكور. هذه بالنسبه لهاد لابارتمون هذه ديال اليوم، زويونه مجموعه ضويه تبارك الله. وفي ثمن يعني ثمن جد مناسب، كيف ما قلت لكم ثمن جد مناسب. اللي بغى وكان محتاج هاد لابارتمون كيف ما قلت لكم فيها 117 متر، وبالضبط غادي تلقاو الميتراج ديالها بالضبط في لا ديسكريبسيون، في الصندوق ديال الوصف تحت من لا فيديو. ما تنساوش تدعمونا ديما بجيم وكومونتير، تعليق مناسب ان شاء الله. مرحبا بكم في لاجونس ايموبيليير ادريسي. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.